السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي كاملين تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد، جيت بغيت نشارك معكم هاد البلاصة الزوينة اللي الصراحة يعني كتحسي بالراحة النفسية فيها، وكنصح بها جميع المغاربة اللي عايشين في اسبانيا يقلبوا على بحال هاد النوع ديال الباركيات اللي تيكونوا خارجين على المدينه، وراه تيكونوا في اي مدينة ولا اي pueblo كتلقاي عندها parque بحال هاد الشكل هذا. كيجيو ليه الناس يوم السبت والحد، يعني كيجيو عائلات، يعني فيه بلاصة زوينة بزاف، فيه متوفر فيه كل شيء، اي حاجة بغيتيها متوفرة فيه. وصراحة يعني بلاصة كترتاحي فيها نفسيا اول حاجة، لحقاش كاينه غير الطبيعة والماء، ويعني ما فيها لا صداع لا والو، يعني بعيد على الصداع ديال المدينه، بعيد على كل شيء. وكنشوفها حتى بلاصة زوينة للوليدات الصغار، يعني الواحد يجيب وليداتو بحال هكا يوم السبت والحد يلعبوا فيها ويغيروا فيها الجو، لحقاش يعني هنا كيلعبوا براحتهم، ما تخاف عليهم ما والو. وبالاخص حنا كيف ما كتشوفوا حنا في اسبانيا تيكون عندنا الديور صغار، يعني الوليدات ما عندهمش كيفاش في الدار يعني تخليهم يلعبوا ولا شي حاجة، سي ولا ديتيهم لدوك الباركيات ديال الالعاب فقط. هذاك الشيء علاش كنصحكم تجيبوهم بحال هاد البلايص هادو اللي حتى هما مساكن كيلعبوا وكيرتاحوا. وكيف ما قلت لكم هاد البلاصة راه مجهزة بكل شيء، كيف ما كتشوفوا دايرين هاد البلاصة خاصة غير يعني اللي بغى الواحد يشوي فيها يطيب فيها بحال هكا. وحنا مع جينا دابا يعني في شهر 6 تتكون كيسدوها على حسب الحرارة، كيسدوا غير بلاصة الشوا، ولكن الجرده كتبقى محلولة. غير هاد البلاصة تيكونوا تيمنعوها في الصيف على حسب الحرارة، وباش ما تمشيش شي حاجة ديال العافية للشجر ولا شي حاجة. وكيف ما كتشوفوا راه فيها حتى الماء، اللي باغي يغسل شي حاجة جابها معاه، ولا لا كنتو طيبتو بغيتو تغسلوا شي حاجة تتلقى الماء كاين هنا. وكيف ما شفتوا انا بغيت نغسل يديا، غنحط التليفون حتى نغسل يديا، لحقاش جبنا معنا حنا هنايا الماكلة، جبنا معنا كاسكروت كيف ما كتشوفوا. وصراحة يعني دوزنا وقيته زوينة بزاف، يعني كل واحد اشنو جاب. وبالاخص يعني كيف ما قلت لكم صاحبتي هي مسكينه اللي وجدت لهذا الشيء كامل، وقالت لك يلا نخرجوا الوليدات الصغار يلعبوا، وقلنا علاش لا، حتى حنايا يعني ندوزو وقيت معاهم. وكيف ما كتشوفوا نخليكم مع الفيديو تشوفوا البلاصة كيف دايرة، وتشوفوا يعني الطبيعة اللي صراحة راحة نفسية كيف ما قلت لكم، والواحد كيرتاح فيها. خليكم مع باقي الفيديو، وملي اول مرة يشوف القناة فضلا ما تنساش ليا like وكذلك اشتراك الى جات على خاطرك، وخليكم مع باقي الفيديو. Thank